جماعة بلدياتنا ماتوا غرقانين في غواصة. اكتشفوا بعد التحقيق ان واحد سمع الباب بيخبط بره، راح يفتح يشوف مين. واحد بتاع مخلل راح يتقدم لواحدة، فابوها بيسأله انت شغال ايه، فخاف يقول له ان هو بتاع مخلل لما يرضوش بيه، فراح قايل له تاجر قطع خيار. واحدة بتتصل بأمها وزعلانة وبتعيط، فأمها بتقول لها مالك يا بنتي؟ قالت لها جوزي بيخوني. قالت لها ازاي؟ قالت لها هو كمان بيكذب عليا وبيقول لي ان هو بايت عند صاحبه محمد. قالت لها يا بنتي ما يمكن ما بيكذبش عليكي وبايت عند صاحبه محمد. قالت لها ازاي ومحمد بايت معايا؟ واحدة بتقول لجوزها اذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها وذنب الخروفين ايه من غلطة ارتكبها حمار. واحد حرامي دخل على راجل وست يسرقهم، فالمهم بيسأل الست بيقول لها اسمك ايه؟ قالت له اسمي مديحة. قال لها خلاص مش هقتلك علشان اسمك على اسم امي. فبيسأل الراجل قال له اسمك ايه؟ قال له اسمي فوزي وبيدلعوني بيقولوا لي يا مديحة. بيسألوا واحد بلدياتنا بيقولوا له عامل ايه في الصيام في الحر ده؟ قال لهم اسكتوا، ده لولا الوضوء كان الواحد مات من العطش. واحد بيقول لعروسته لازم تعرفي ان كلمتي هنا زي الساعة. راحت بصله قوي كده قال لها لا بتقدم ولا بتأخر. مرة واحد بلدياتنا شاف الساعة واحدة راح بسها. 3 أندال قرروا يسرقوا بنك. الأول دخل يجيب الفلوس، والتاني استنى بره علشان يسرق منه الفلوس، والتالت راح بلغ البوليس. واحد بلدياتنا اشترى موبايل، فبيقول لاخوه خد اكتب لي رسالة خطك أحسن من خطي. 3 ديابة هربانين من واحد بلدياتنا، فلقوا حمار بيجري جنبهم، فبيقولوا له انت بتجري ليه؟ احنا بنجري منه. قال لهم وايه يقنعوا ان انا حمار؟ مرة واحد بيقول أنا بردان من السقعة، رد عليه واحد قال له أنا حمدان من الجيزة. واحد بلدياتنا راح اشتغل سواق تاكسي في الصين، كل ما يشاور له واحد يقول له إيه أنا مش لسه منزلك من شوية؟ ولد غبي راح للبقال وقال له يا عم وعندك شوكولاتة ام 4 جنيه؟ قال له آه عندي. قال له طب بكام؟ مرة واحد بلدياتنا وقع من فوق عمارة 10 أدوار، فأول ما وصل للأرض الناس اتلمت وبتسأل فيه إيه؟ قال لهم والله ما أعرفش أنا لسه جاي. واحدة وحشة قوي بصت في المراية وقالت حتى المرايات بيغشوها. واحد بلدياتنا راكب أتوبيس وجنبه واحدة ست، فالست دفعت وبتقول له واحد السيدة زينب، راح هو دافع واحد وقال له إبراهيم عبد الموجود. واحد كيميائي خلف ولد سماه سامي أكسيد الكربون. واحد بلدياتنا وقع في خلاطة الأسمنت، طلع منها بيقول يا لهوي على الملاهي. واحد بلدياتنا فتح كوفي شوب في الصين سماه فنجان شاي. واحد راح للشيخ قال له يا عم الشيخ أنا عندي جن في البيت، راح الشيخ قال له اخلطه بسفن أب وادعيلي. مرة واحد حرامي غبي قوي دخل على بنك، فالمهم بيقول كله ينبطح، فكله انبطح إلا واحد. فالمهم بيقول له انت ما انبطحتش ليه؟ قال له عشان انت حرامي غبي. قال له انت عرفت منين؟ قال له عشان ده بنك الدم. واحد لقى مراته قاعدة مع واحد صاحبه فراح دبحه، قالت له غبي بغباوتك دي هتخسر كل صحابك. واحد بيقول لمراته اجيب لك ايه هدية عيد جوازنا؟ تاخدي فلوس ولا تاخدي الموبايل بتاعي الجديد؟ فالمهم في بالها كده فبتقول ده بخيل، لو قلت له فلوس هيديني 200 جنيه، لا انا اخد الموبايل بتاعه. قالت له بقول لك ايه اديني الموبايل بتاعك. قال لها طيب اكتبي عندك 0100 10 20. واحد بلدياتنا لقى 10 جنيه على الارض شالها وحط 50. دكتور اسنان مصاحب واحدة خلع منها. واحد بيقول لصاحبه لو طلع لك اسد وانت بتصلي هتكمل صلاتك؟ قال له لو فضلت على وضوئي. واحد قلبه وقف نزل يزقه. جماعة بلدياتنا ماتوا في غواصة، وبعد التحقيق اكتشفوا ان واحد سمع الباب بيخبط راح يشوف مين. بلدياتنا اشترى منبهين، واحد عشان يضرب والتاني عشان يحوش. قط بيجري ورا قطة علشان يبوسها، خبطتها عربية فماتت، قال لها روحي خلي الشرف ينفعك.
واحد بلدياتنا راجع من أمريكا، فبيحكي لأبوه وأمه الحاجات الغريبة اللي شافها. فبيقول لهم ده أنا شفت واحد واقع من فوق عمارة طويلة، قعد 3 أيام ينزل. فأمه بتسأله بتقول له يا ابني ده مات. راح أبوه ردد عليها بيقول لها يعني هو يقعد 3 أيام من غير أكل وشرب؟ أكيد مات. واحد بلدياتنا راح حفلة تنكرية قطع دراعه. حرامي وندل ماشيين مع بعض، فالحرامي بيقول للندل ما تعلمني الندالة وأعلمك السرقة. قال له طيب. راح سارق محفظة واحد وهم ماشيين في الطريق. قال له يا عم محدش حس بحاجة، علمني بقى الندالة. قال له هعلمك الندالة. راح ماسك فيه وقال حرامي حرامي. واحدة سمرة بتجري طلع لها أسد، فالمهم قالت له والنبي والنبي ما تاكلنيش. قال لها أنا أصلا الدكتور محرج عليا ما أكلش المشوي. واحد بلدياتنا لغى ميعاده مع الدكتور علشان مريض. واحد أحول جت طوبة في صدره قام بص وراه. واحد حماته ماتت فبيسأل على سبب الموت، قالوا له تسمم. قعد يضحك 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 يضحك، فبيقولوا له انت بتضحك ليه؟ قال لهم اكيد ده عضت لسانها. واحد أحول غمز لبنت دخل في العمود. واحد لقى مراته قاعدة مع واحد صاحبه راح دبحه، قالت له غبي وبغباوتك دي هتخسر كل صحابك. مدرس كيمياء اتجوز خلف واد سماه سامي أكسيد الكربون. واحد حرامي غبي قوي دخل بنك وقال كله ينبطح على الأرض، كله انبطح إلا واحد بس فضل يضحك. فبيقول له أنت بتضحك ليه؟ قال له أصل أنت غبي. قال له أنت عرفت منين؟ قال له أصل ده بنك الدم. واحد بلدياتنا وقع من فوق عمارة 10 أدوار، لحد ما وصل على الأرض الناس اتلمت وبتسأل فيه إيه؟ قال لهم والله مش عارف أنا لسه واصل حالا. واحد بلدياتنا حب يعمل ليلة حمرا ولع في الشقة. واحد بخيل مات لقوه كاتب رسالة ما تغسلونيش أنا مستحمي. واحد بلدياتنا قفل الباب على صباعه، الباب ورم. ديك بيقدم فوق شجرة والشجرة تحتها ثعلب، فالثعلب بيقول للديك بعد ما خلص مش عايز تنزل نصلي جماعة؟ واحدة غبية جوزها اتأخر عليها في الشغل، فبتقول له ما أنا خايفة لا يكون جوزي اتجوز عليا. قالت لها اتفقلي خير ما ممكن يكون عمل حادثة. واحد راح يخطب واحدة عجبته، فأهلها بيقولوا له ده لسه بتدرس. قال لهم خلاص أبقى أجيلكوا كمان نص ساعة. واحد بلدياتنا دخل على ابن عمه لقاه بيلعب طاولة مع الحمار، فبيقول له بتلعب يا ابني طاولة مع الحمار؟ قال له اسكت ده أنا مغلوب لحد دلوقتي يجي 20 دور. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الإشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. واحد غبي جاله جواب، فالمهم مكتوب فيه صندوق بريد صاد به 44. ما فهمش يعني ايه، فراح يسأل صاحبه قال له ايه اللي مكتوب ده؟ يعني ايه صندوق بريد صاد به 44؟ قال له يعني بيقول لك عايز صندل بني مقاس 44. واحد بلدياتنا سرق 1,000,000 جنيه وحطهم في حفرة وكتب عليها مفيش حاجة هنا. حمدان ابن عمه كان ماشي وراه، فراح واخد الفلوس وكتب عليها حمدان ما خدش حاجة. واحد بلدياتنا رايح البنك ومعاه حبل، ابن عمه بيقول له هتعمل ايه يا ابني بالحبل ده؟ قال له عشان نسحب الرصيد. واحدة جوزها غاب عن البيت لمدة 2 أسبوع، فراحت واخدة ابنها الصغير وراحت القسم علشان تعمل محضر. فالظابط بيسألها بيقول لها مواصفات جوزك ايه يا ست؟ قالت له طويل وابيض وشعر اصفر وعينيه خضرة. فراح ابنها بيقول لها يا ماما لا مش كده. قالت له اسكت يا واد يمكن يجيبوا لنا واحد احسن. واحد غبي واقف قدام التلاجة عمال يفتح الباب بالراحة شوية شوية ويقفل الباب بالراحة شوية شوية. صاحبه شافه فبيقول له انت بتعمل ليه كده؟ قال له هموت واعرف واشوف مين اللي بيطفي النور جوه. واحد حب يخوف حماته دلق على وشه مية نار. مدرس كاتب على التختة جمل، فالمهم راح له مفتش من التربية والتعليم، فراح مقوم أول طالب قال له اقرا لي اللي مكتوب على التختة ده. قال له ده مل. قال له غلط خليك واقف. راح مقوم التاني قال له اقرا لي اللي مكتوب على التختة ده. قال له ده مل. قال له غلط خليك واقف. راح مقوم التالت نفس الكلام. راح باصص للأستاذ قال له ايه الحكاية؟ أنا كل ما أقول لهم اقروا لي اللي مكتوب على التختة ده يقول لي ده مل ده مل ده مل. هو ايه في ايه؟ قال له مش عارف والله أديلهم كده يدولي كده. واحدة دخلت على جوزها الأوضة لقيته راصص أزايز الدواء
ورا بعضها. فبتقول له ايه يا راجل اللي انت بتعمله ده؟ قال لها اصل الدكتور قال لي امشي على الدواء. واحد بخيل ابنه جاي من على اخر الشارع عمال يقول يا بابا يا بابا يا بابا، قال له يخرب بيتك كفايه بابا واحده. اتنين غاويين صيد، كل واحد معاه كلب. الكلب بيروح يجيب الفريسة لما صاحبها بيصطاده. فالمهم أول واحد يضرب بالبندقية علشان يوقع الفريسة، فيروح الكلب رايح على طول جايب الفريسة وجاي. صاحبنا التاني يضرب الفريسة يسمع صوت النار يخاف مكانه كده ويفضل قاعد. فالمهم الراجل التاني قال له ايه؟ قال له طب ما تاخدوا كده تسهروا كام فرح في الأفراح الشعبية، أهم بيضربوا هناك نار واديك بتقوي قلبه. صاحبنا ما كدبش خبر وخد الكلب وقعد بقى يلف فيه الافراح، اللي يعرفه واللي ما يعرفوش، اللي معزوم فيه واللي مش معزوم، ياخد الكلب ويروح الفرح يسمع ضرب النار وبتاع والكلام ده كله. المهم بعد 6 شهور صاحبنا خد كلبه وراح للراجل تاني اللي هو كان بيصطاد معاه علشان يشوفوا الكلب بقى تاني. فالمهم صاحبنا الاولاني ضرب نار ووقع فريسة، الكلب بتاعه راح يجيبها. صاحبنا اللي كان بيروح الافراح بالكلب اول ما سمع ضرب النار الكلب زغرط. واحد راح يكشف على ودنه، الدكتور قال له عندك شرخ في طبلة الودن. قال له يخرب بيت الزلزال. محامي رفع قضية وقعت عليه. واحد قصير قوي راح يشهد في قضية، فالقاضي بيقول له اسمك ايه؟ قال له نخلة. قال له هنكدب من اولها. واحد بيقول لصاحبه شوف لي معاك 10 جنيه، فده يا عيني خلصان خالص فبيبص له قوي كده، راح مديله المفتاح. قال له شفت الشارع اللي هناك ده؟ قال له اه. قال له خش فيه شمال، سيب اول حارة وتاني حارة وتالت حارة خش فيها، سيب اول بيت وتاني بيت وتالت بيت خش فيه، سيب اول دور والدور التاني وخش الدور التالت، هتلاقي عندك 3 شقق، سيب الاولى وسيب التانية والتالتة خش فيها، هتلاقي عندك 3 اوض، سيب الاولى وسيب التانية والتالتة خش فيها، هتلاقي في دولاب، هتلاقي في مصحف، روح هاتهولي عشان احلف لك عليه ان انا مش معايا. مدرس انجليزي بيسأل طالب، بيقول له لو واحد واقف في الأوضة وانت واقف هنا وعايز تقول له كام هير عشان يجيلك، هتقول له ايه؟ قال له هقول له كام هير. بص له قوي كده، قال له طب لو حبيت تدخله تاني الأوضة؟ قال له هلف له من الناحية التانية واقول له كام هير. بيقول لك واحد عمدة قاعد كده في وسط الناس، فقال لك ايه؟ قال لك الناس عماله تكتشف القمر ويطلعوا المريخ ويطلعوا الفضاء، عايزين نعمل حاجه كده تهز الدنيا، عايزين نعمل حدث كده حلو. فالمهم راح قايل لواحد احنا هنطلع الشمس. راح واحد تاني ردد عليه قال له هنطلع الشمس ازاي والشمس حر نار؟ قال له خلاص نطلعها بالليل. واحد بلدينا جه يركب اسانسير، لقى مكتوب عليه ورقة مكتوب عليها الحمولة 8، راح سافر البلد جاب 7 وجه. واحدة خلفت طفل انابيب لقيته منفس. ديك بيقول لفرخة اه يا اللي بياخدوا عيالك ويبيعوهم، قالت له مش احسن من اللي بيأذن وما بيصليش. دكتور بيقول لمريض عندك فيروس في الرئة، قال له طب دور كده يمكن تلاقي نانسي في الكبد. واحد محشش كتب وصيته قبل ما يموت، كتب اتبرعوا بكل اعضائي الا مخي، فسألوه اشمعنى مخك؟ قال لهم عشان الذاكرة عندي فيها صور شخصية. واحد محشش بيقول لصاحبه المحشش خلي عندك امل لبكرة، قال له لا يا عم خليها عندك انت لابويا يقفشني. سأل واحد محشش قالوا له الشمس أهم ولا القمر؟ قال لهم لا طبعا القمر. قالوا له ليه؟ قال لهم عشان القمر بيطلع بالليل والدنيا ضلمة ينور لنا، لكن الشمس بتطلع والدنيا نهار عادي. حمار راح فرح أسد، فالمهم الأسد بيبصله قوي كده فبيقول له أنا ما عزمتش حمير. قال له لا ما أنا كنت أسد زيك بس لما اتجوزت بقيت حمار. مدرس رياضيات خلف ولدين واستنتج التالت. 3 مجانين عملوا خطة ان هم يهربوا. الخطة بتاعتهم لو السور طويل هيقصروا شوية ويهربوا، ولو السور قصير هيهربوا على طول. راحوا علشان يهربوا لقوا ما فيش سور خالص، قالوا يا خسارة الخطة باظت. طالب طب أسنان نجح، فعملوا له تورته على شكل اسنان، قال يا ريتني كنت نسا وولادها.
دكتور فتح عيادة، قال لك العلاج عندي ب100 جنيه واللي مش هيتعالج هديله 200 جنيه. فالمهم واحد راح له قال له انا ما بستطعمش الاكل يا دكتور. فراح الدكتور منادى على الممرضة وقال لها هاتيلي بطرمان 22. راحت جابت بطرمان 22 اللي مليان فلفل وشطة، فراح مديله منه معلقة. صاحبنا ده لقى شط ولقى حراق، راح رميه كله من بقه. قال له قوم، الحمد لله على السلامة، ديك بقيت تتذوق الأكل أهو. فصاحبنا ده معرفش يشتغل الدكتور ومتضايق على ال100 جنيه. فراح رايح له تاني يوم قال له يا دكتور أنا فقدت الذاكرة. قال له طيب. راح منادي للممرضة قال لها هاتيلي بطرمان 22. قال له مش ده اللي فيه الشطة؟ قال له قوم، الحمد لله على السلامة، هي الذاكرة رجعت لك. واحد فتح محل ملابس، فدخلت له واحدة قالت له أنا عايزة تيشيرت العيل كده في تانية ثانوي. قال لها علمي ولا أدبي؟ واحد مسك إيد مراته وقال لها ياه ما نرجعش زي زمان. قالت له ازاي يا حبيبي؟ قال لها ولا أعرفك ولا تعرفيني. راجل بيشحت هو وبنته دي جميلة قوي. فالمهم في واحد مهندس شاف بنته وعجبته قوي، فراح عشان يخطبها من ابوها. فراح ابوها قال له لازم تنزل تشحت معانا 3 ايام. قال له عشان ما تعايرهاش بعد كده. راح الراجل موافق ونزل يشحت معاهم 3 ايام. اول يوم بيشحت، وتاني يوم بيشحت، تالت يوم بيشحت، والراجل عمال يعيط. فبيقول له يا ابني انت بتعيط ليه؟ هانت اهو اخر يوم النهارده وقرب يخلص. قال له يا عم انا مش بعيط عشان بشحت، انا بعيط عشان السنين اللي ضاعت في هندسة. واحدة فلوسها اتسرقت في الأتوبيس، فراحت القسم علشان تعمل محضر. فالظابط بيسألها انت كنت شايلة فلوسك فين يا ست؟ قالت له كنت شايلها في صدري. قال لها وانت ما حسيتيش؟ قالت له وربنا ما كنت أعرف إنه حرامي. واحدة كل ما تروح بيتها تلاقي واحد واقف عند البيت كل يوم على الحال ده، فهي فكرت ان هو بيحبها، فجت تسأله بتقول له انا كل يوم بشوفك واقف هنا، خير في حاجة ولا ايه؟ قال لها سريعة قوي شبكة الواي فاي بتاعتكم. لو عجبتكم النكت ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك للفيديو وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. سلحفة دخلت مطعم وطلبت رز، فالمهم الجرسون راح شايلها ومسكها رميها بره. رجعت له بعد شهر قالت له بس ما تزقش يا عم كده. واحد محشش عرف ان الشيطان شاطر فقرر يذاكر معاه. واحد بيقرا كتاب اسمه الرجل هو سيد المنزل، فمراته معدية فبتقول له مش هتبطل تقرا بقى كتب خيالية؟ واحدة اتخانقت مع جوزها، راحت فتحت الفيسبوك وكتبت أشعر بالطلاق. واحد رخم نزل الشارع ملقاش حد يرخم عليه، راح وقف قدام عمود النور وقال له عديني. 10 أغبياء قاعدين بيحششوا مع بعض، طب عليهم البوليس، 5 هربوا و5 استخبوا في عربية البوكس. واحد مروح من الشغل لقى مراته بتلم هدومها وماشية، فبيقول لها استني في ايه؟ قالت له انت مش بعتلي رسالة وقلتلي انت طالق؟ قال لها ده التليفون اتسرق. استنى اكلمه اشوف عمل ليه كده. اتصل بالحرامي بيقول له يا عم انت مش كفايه سرقت التليفون وقلنا ماشي كمان بتطلق لي الوليه؟ قال له ما بصراحه انت صعبت عليا، كل شويه تبعت رساله هات عيش هات لبن هات زبادي، قلت لما كفر عن ساعات ان انا سرقت التليفون وريحك. سألوا فار ليه بتحب البنات؟ قال لهم محدش عامل لي شخصيه غيرهم، لما بيشوفوني بيصرخوا بيحسسوني ان انا مهند. واحدة صحيت من النوم بتقول لجوزها انا حلمت ان انت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها روحي كملي نومك يمكن تعملي حادثة. واحد راح البنك ودخل على الموظفة قال لها عايز افتح حساب يا كلبة، ما عجبهاش الكلام وراحت للمدير. راح المدير جاي بيقول له عيب يا استاذ الالفاظ دي، عيب ده انت في بنك محترم. قال له عايز افتح حساب يا حمار ب10 مليون دولار. قال له الكلبة دي ما جابتلكش عصير لحد دلوقتي؟ ديك وفرخة دخلوا سوبر ماركت علشان يشتروا بيض، فراح الراجل باصص لهم قوي كده قال لهم ايه ده انتوا مش بتبيضوا؟ راحت الفرخة مكسوفة قوي كده وراحت قالت له لا ده احنا لسه مخطوبين. واحد سرق كرسي من القهوة وطلع يجري، فالمهم صاحب القهوة طلع يجري وراه، فالتاني حس ان هو هيتمسك راح حاطط الكرسي في نص الشارع وقال له واحد شاي بعد اذنك.
واحد بيسأل خطيبته: حد مسك ايدك قبلي؟ فراحت سكتت. راح قايل لها: انت زعلتي ولا ايه؟ قالت له: لا، ده انا بعدهم لك. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الإشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. حمار بيسأل حمار: انت محشش؟ قال له: لا، مبرسم. جماعة واقفين، فواحد قال اللي بيخاف من مراته يجي الناحية دي، فكلهم جيهم من الناحية دي إلا واحد. فراح قايل له: إيه يا معلم، أنت ما بتخافش من مراتك ولا إيه؟ قال له: لا، أنا مراتي قالت لي ما تتحركش من هنا. واحدة اتصلت بأمها وقاعدة عمالة تعيط، فأمها بتقول لها: مالك؟ قالت لها: أنا جوزي بيخوني. قالت لها: إزاي؟ قالت لها: بيكذب عليا وبيقول لي إن هو بايت عند صاحبه محمد. قالت لها: طب ما هو يمكن يا بنتي ما بيخونكيش وبايت عند صاحبه محمد. قالت لها: إزاي وهو محمد بايت عندي أصلا؟ واحدة بتقول لجوزها: عايزين نذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها: وإيه ذنب الخروفين في غلطة ارتكبها حمار؟ واحدة بتقول لجوزها: أنا حلمت امبارح إن أنت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها: خش كملي نومك يمكن تعملي حادثة. مرة واحد بيسأل مراته: بتحبيني قد إيه؟ قالت له: بحبك قد ما أنت بتحبني. قال لها: يا ده أنت قلبك أسود قوي. واحد غاب الدكتور وصاه يمشي على رجله 15 يوم. بعد أسبوعين بيتصل بالدكتور وبيقول له: أنا على حدود السعودية، كمل ولا أرجع؟ مرة واحد شاف دكتور بيطري راكب حمار. قال: أول مرة أشوف واحد راكب زباينه. واحدة بتسأل أمها: ليه العروسة بتلبس أبيض يوم فرحها؟ قالت لها: يا حبيبتي عشان ده بيبقى أسعد يوم في حياتها. قالت لها: يبقى أنا عرفت ليه العريس بيلبس أسود. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الإشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. واحدة سمرة أوي لبست فستان أحمر لجوزها وقالت له: دلعني. قال لها: يا فحمة مولعة. واحد بتاع مخلل راح يتقدم لواحدة، فمرضاش يقول لهم ان هو بتاع مخلل علشان خايف ما يرضوش بيه. فراح ابوها بيسأله: انت شغال ايه؟ قال له: انا تاجر قطع خيار. مرة واحد جاب خروف العيد قبل العيد بشهرين. المهم الخروف بيقعد معاه وياكل معاه ويشرب معاه ويتفرج على التلفزيون معاه. جه يوم العيد لقى الخروف بيعيط. قال له: بتعيط ليه؟ قال له: كل الناس جابت خرفان للعيد إلا احنا. مرة واحد راح يشتري ساعة لقاها غالية، اشترى 5 دقايق. حمار عادي وحمار وحشي عاملين سباق. المهم السباق ابتدى، فالحمار العادي مش عايز يجري، فبيسألوه: ما بتجريش ليه؟ قال لهم: عليا النعمة ما انا جاري غير لما تجيبولي بدلة زيه.